إذا السلام عليكم في فيديو جديد من فيديوهات علوم الحياة والأرض. في الفيديو نشوف دائما الفصل الأول من الوحدة الأولى للتفاعلات المسؤولة عن تحرير الطاقة الكامنة في المادة العضوية على مستوى الخلية. إذا بعد ما رأينا الفقرات السابقة 1 و2، في هذا الفيديو سوف نرى الفقرة الثالثة بنية فوق بنية الميتوكوندري، ثم الفقرة الرابعة مراحل دورة كريبس على مستوى الميتوكوندري ودور السلسلة التنفسية في التفاصفور المؤكسد. إذا الآن سوف نرى بنية فوق بنية الميتوكوندري. أول حاجة نشوفوها هي ملاحظة ميتوكوندري بالمجهر الإلكتروني. دونك كما يتبين لنا في هذه الوثيقة، دونك الميتوكوندري هو عضي خلوي، دونك يحتوي على غشاءين. دونك عندنا غشاء داخلي وعندنا غشاء خارجي. إذا الغشاء الداخلي يرسل هذه البنيات نحو الجوف. داكوغ. إذا يمكننا أن ننجز رسما تفسيريا لهذه البنية للميتوكوندري، فنحصل على ما يلي. إذا اش كيتبين لنا؟ كتبين لنا أن الميتوكوندري يتوفر على غشاءين. دونك كما قلنا غشاء خارجي اللي هو باللازير، عندنا كذلك غشاء داخلي، وكذلك يفصلهما حيز بيغشائي كيفصل الغشاء الداخلي مع الغشاء الخارجي. كذلك يتوفر الميتوكوندريا على ما يسمى بالأعراف، دونك مفرد ديالو هو عرف، ترسل عبر الغشاء الداخلي. وداخل الميتوكوندري نلاحظ ما يسمى بالماتريس. إذا عند ملاحظتنا لهذه الأعراف بالمجهر الإلكتروني، دونك ننجز تكبير لهذه الأعراف فنحصل على ما يلي. إذا اش كنلاحظوا؟ نلاحظ بأن الأعراف ترسل نحو الماتريس ما يسمى بالكرات ذات شمراخ. إذا تتوفر على بنيات ملتصقة على الوجه الداخلي للغشاء الداخلي، وتسمى كيف ما قلنا بالكرات ذات شمراخ. إذا ماذا يمكننا القول؟ يمكن القول أن الميتوكوندري عضي خلوي محاط بغشاءين داخلي وخارجي، يفصلهما حيز كيف ما رأينا بيغشائي يحد الغشاء الداخلي فضاء يسمى ماتريس، كما يرسل الغشاء الداخلي نحو الماتريس عدة أعراف تحمل بنيات تدعى بالكرات ذات شمراخ. عقلوا عليا مزيان هذا الشيء. إذا الآن سوف نرى التركيب الكيميائي للميتوكوندري. إذا الميتوكوندريات كيف ما قلنا تتكون من غشاءين، غشاء طبيعة الحال خارجي وغشاء داخلي، وبينهما يوجد ما يسمى بالحيز البيغشائي. ونلاحظ بأن الغشاء الداخلي يتوفر على أعراف تحمل كرات ذات شمراخ. إذا الكرات ذات الشمراخ، وأخيرا هناك الماتريس. داكوغ. إذا الغشاء الخارجي هي بنية شبيهة ببنية الغشاء السيتوبلازمي، يعني تتكون تقريبا من 60% البروتينات و40% ديال الدهنيات، بينما الغشاء الداخلي يحتوي على 20% ديال الدهنيات، 80% ديال البروتينات طبيعتها مختلفة عن الجزيئات الموجودة بالغشاء السيتوبلازمي، ثم أنزيمات تساهم في تفاعلات أكسدة اختزال، وأخيرا ATP سنتيتاز يدخل في تركيب الكرات ذات شمراخ. إذا نمر الآن إلى الماتريس الذي يحتوي على جزيئات صغيرة كربونية، أنزيمات متنوعة، ناقلات الإلكترونات والبروتونات، وأخيرا ATP ADP وفوسفات لا عضوي. إذا الآن سوف نمر إلى مراحل دورة كريبس على مستوى الماتريس. إذا كيف ما شفنا في مراحل انحلال الجليكوز دونك في الخلية، فإن الجليكوز يتحول إلى حمض بيروفيك ثم أحماض دورة كريبس، وهذا على مستوى الميتوكوندري. إذا سنتتبع في هذه الفقرة دونك مختلف مراحل دورة كريبس. إذا أول حاجة سنتوفر على حمض البيروفيك اللي هو مركب ثلاثي الكربون، يتحول إلى مركب ثنائي الكربون دونك C2، وذلك بفقدانه لكربون واحد انتزع على الشكل ثنائي أكسيد الكربون.
وفقدانه لبروتونين دونك عبر اختزال NAD+ إلى NADH2. دونك كيف ما نقدروا نقراو على النص التالي. داكوغ. إذا مركب ثنائي الكربون C2 يسمى بالأسيتيل، ها هو، يندمج مع كوانزيم A اللي هو جزيئة صغيرة ليشكل دونك ACO. كيف ما تنقدروا نقراو أسيتيل كوانزيم A. داكوغ. إذا الأسيتيل كوانزيم A يندمج مع مركب رباعي الكربون ليعطي مركب سداسي الكربون. دونك فوالا C6. داكوغ. اللي هو حمض سيتريك سيدخل في سلسلة من انتزاعات الكربون والهيدروجين ينتج عنها تحرير ثنائي أكسيد الكربون CO2. دونك تنقدروا نقراو ان المركب C6 يخضع لسلسلة من انتزاعات الكربون والهيدروجين ينتج عنها تحرير جزيئتين CO2 وتركيب 3 جزيئات ديال NADH2 وجزيئات FADH2. دونك كما نلاحظ هنا دونك هناك انتزاع CO2 أولى ثم الثانية، كذلك نلاحظ تركيب 3 جزيئات NADH2 الأولى ها هي، دونك الثانية ثم الثالثة. كذلك كنلاحظوا دونك تكون FADH2. تنقدروا نقولوا بالإضافة إلى ذلك عندنا تركيب ديال جزيئات ATP. إذا يمكن دونك أن ننجز خطط مبسطة لدورة كريبس على الشكل التالي. دونك أول حاجة كتكون عندنا هي حمض البيروفيك. دونك الحمض البيروفيك الذي يتحول إلى أسيتيل كوانزيم A دونك عبر اندماجه مع كوانزيم A. دونك تعطينا أسيتيل كوانزيم A ACOA. يرافق ذلك اختزال NAD+ إلى NADH2. وطبيعة الحال دونك عندنا طرح ديال ثنائي أكسيد الكربون. إذا الأسيتيل كوانزيم A كتخرج منه دونك مركب ثنائي الكربون اللي كيندمج مع مركب رباعي الكربون، فتتم هناك دورة كريبس مع إنتاج 3 ديال NADH2 FADH2 وحدة، دونك جزيئة FADH2 عبر اختزال FAD+، وكذلك طرح جزيئتين من ثنائي أكسيد الكربون، ثم أخيرا دونك تركيب جزيئات ATP كما قلنا. إذن الآن سوف نرى دور السلسلة التنافسية في التفسفر المؤكسد. إذن المرحلة الأولى دونك ماذا يقع؟ تعاد أكسدة جزيئات ال NADH2 و FADH2 حيث تنتزع إلكتروناتها من طرف ناقل الإلكترونات متموضع بالغشاء الداخلي للميتوكوندري. دونك تلاحظوا ناقل الإلكترونات. داكوغ. إذن بعد ذلك هناك مرحلة ثانية تلي هذه المرحلة هذه. دونك تنتقل الالكترونات المنتزعة عبر سلسلة من النواقل كما كتلاحظوا T1 T2 T3 T4 و T5. دونك فينتج عن ذلك تحرير طاقة تستغل في ضخ البروتونات دونك H+ اللي كتمشي من الماتريس نحو الحيز البيغشائي كيف ما كتلاحظوا باللازر. دونك كتمشي من الماتريس نحو الحيز البيغشائي. داكوغ. هناك ضخ البروتونات H+. فينشأ بذلك ممل البروتونات كتشوفوه دونك من جهتي الغشاء الداخلي. دونك كيف ما كتلاحظوا هنايا المرحلة الثالثة يتم تقبل الإلكترونات المنتزعة من طرف الأكسجين الذي يختزل إلى ماء. دونك كتلاحظوا 1,2O2 plus 2H plus 2 إلكترون تعطيني H2O. دونك هذا هو التحول اللي تيوقع لينا. داكوغ. دونك في النهاية البروتونات H+ التي تجمعت في الحيز البيغشائي سوف تعود إلى الماتريس وينتج عبر ذلك تحرير طاقة. كيف ما كنقراو يؤدي تدفق البروتونات عبر الكرات ذات الشمراخ إلى تحرير طاقة تستغل في تركيب ال ATP. إذا ماذا يمكن القول؟ دونك هناك تفاعلات كيميائية ديال أكسدة النواقل. دونك NADH2 يتم أكسدته إلى NAD+، ثم هناك اختزال الأكسجين دونك ليتحول أكسجين إلى H2O عبر التفاعل الكيميائي. دونك إذا درنا المعادلة الإجمالية أو التفاعل الإجمالي كنحصلوا على NADH2 زائد 1,2O2 كيعطيني NAD+ زائد H2O. كنأثر عليها مزيان. هذا هو التفاعل الإجمالي ديالي. إذا تنتقل الإلكترونات من الزوج NAD+ NADH2 إلى الزوج أكسجين H2O لأن جهد الأكسدة اختزال لهذا الأخير
داكوغ كي داير هو قوى بطبيعة الحال. داكوغ إذا يرافق ذلك تحرير طاقة تستغل في إقحام البروتونات H+ من الماتريس نحو الحيز البيغشائي، وتؤدي عودة H+ من جديد نحو الماتريس عبر الكرات ذات الشمراخ دونك إلى تحرير طاقة دونك تستغل في تركيب جزيئات ATP. كنتمنى أن الفيديو نال الإعجاب تاعكم. في أمل اللقاء بكم في دروس أخرى من دروس مدرسة. شكرا.